سلام. وصفة اليوم هي وصفة تاع البسبوسة بالتشينا. تجيب لنا بزاف وسهلة، تمتم توجديها على وقفة ومطولش يعني بزاف، وتجيب لينا وما فيهاش حوايج بزاف، وهذا هو الشيء الأهم. يلا نبداو الفيديو. قبل هذا ما تنسوش ديروا ابوني تفعلوا الجرس ليوصلكم من جديد. اول حاجه نقولي بسم الله ونبداو في تحضير الوصفه. اول حاجه عندي هنايا 2 كيسان تاع السكر. هذو كيسان تاع السكر انا دائما نقص لهم شويه باش ما تجيناش الحلاوه هذيك بزاف. عندنا كل كاس ب2 كيسان. هنا درت 2 كيسان تاع السكر ب4 كيسان تاع الماء. هنا عندي التشينا اللي كنت حضرتها معكم في فيديو من قبل، في كي كانت الموسم تاع التشينا. هنا زدت لها هنايا حبه كامله تاع التشينا، حطيتها في هذاك الماء والسكر باش تعطينا هذاك لوغو تاع التشينا. هنايا نحطوهم في الغاز ونخليهم حتى يذوب لنا هذاك السكر ويرفد لي هذيك الغليه، ونشوف لا كولور تاع الماء تبدلت، يعني كامل هذيك التشينا تخرج. اول من بعد هنا عندي المقادير. عندي هنايا سميد يكون متوسط، عندي نص كاس تاع السكر، نص كاس تاع الزيت، ونص كاس تاع عصير تشينا، جو دورانج، وعندي 3 بيضات وبطايوت، وعندي ايضا الخميره تاع الكاطو. اول حاجه نبداو بها هي 3 حبات تاع البيض. نخلط البيض تاعي هو الاول مع بعضه، نخلطه هكا شويه. من بعد نضيف له السكر ونخلطه حتى نخلطه شويه مليح حتى نحس هذاك السكر بدا يذوب لنا في هذاك البيض. نخلطو مليح هذاك السكر والبيض حتى نحسوه بدا يذوب. ومن بعد زدت عليهم هنايا نص كاس تاع الزيت، ونفرغو غير بشوي ونخلط. لازم كامل المكونات يدخلوا كامل ينسجموا مع بعضهم ويشكلوا لنا خليط يكون متساجم، حتى انه نتحصلوا بهذه الطريقه، يعني ماشي اللي يبقى هذاك الزيت في الحواشي ولا والسكر يذوب. من بعد هنا نزيد لهم هذاك الكاس تاع الجو تاعي تاع التشينا. من بعد نديرو هنايا بطايوت الذوق اللي حبيتوه اللي يكون متوفر. انا درت كان عندي تاع شغل مخلط تاع التوت ومخلط صافي، ميهمش الذوق، المهم بطايوت. ما ديروش باك لايوت هذاك اللي فيه الالوان، يعني يكون ايضا ابيض. كاين هذاك اللي تاع الفواكه اللي يجي ملون، لا راه نديرو هذا يكون ابيض. ونكمل نخلط المكونات تاعي مع بعضها. اذا نكمل حتى نخلط مليح هذوك المكونات مع بعضهم باش ندير السميد تاعي. هنا سميد دالي 2 كيسان ونص تاع سميد. وشوف السميد حطوه غير بشويه، ما تحطوش على كش نقولوا على ضربه، باسكو كاين سميد اللي يشرب كاين سميد اللي ما يشربش. هنايا في الاول زدت لهم الكيس ساشي تاع خميره ونخلط بشويه. يعني السميد حاولوا انكم ما تحطوش بالبزاف من بعد ينشف. تقول البسبوسه اذا جات شغل لاباط حتجي الخليط تاعها يجي شغل ثقيل، تجينا ماشي خفيفه، تجينا معجنه. هنايا الكشور هذو تاع التشينا اللي كنت انا رابيتهم من قبل، نورمالمون نديرهم في الاول مع البيض، انا نسيتهم درتهم هنا في الاخر، بصح معليش المهم خير من لافاني باش يطلقوا لنا هذاك لوغو تاع التشينا. يعني هنا مليح بزاف وجاي موسم التشينا والقارص، لازم ترابيو وتخليوهم باسكو نحتاجوهم بزاف، سورتو في لي كيك هكذا، في لي مسكوتشو، يجو بزاف بنان، خير من لافاني. هنا كما قلت لكم نلوحو سميد غير بشويه. هنا في الاخر حنقول لكم شحال بالضبط، شحال دالي من كاس. قلت لكم نديرو غير بشويه. كاين سميد اللي شغل غير تحطيه يبدا يتشرب كلش. هنايا ونخلط حتى نتحصلوا على خليط يكون ماشي ثقيل بزاف وماشي جاري.
هنايا زدت نص تاع الخميره، يعني هنا بالضبط دير ساشي ونص. نكمل نخلط هذاك السميد تاعي مليح حتى نتحصلوا على هذا القوام. من بعد نفرغوه في بلا. البلا دوك كل واحد ثاني كيفاش يحب البسبوسه تاعو، كاين اللي يحبها طالعه بزاف وكاين اللي يحبها نورمال. حنا ما نحبوهاش طالعه بزاف، صافي درتها في بلا يكون متوسط برك، ولا حبيتيها في تكون طالعه ديرها في بلا تكون صغير. دونك عينك ميزانك على حساب واش راكي حابه. حنا في الدار منحبوش حاجه تكون طالعه بزاف، باش ما تكونش تجيش بزاف هذاك العجين اللي فيها. ومن بعد ندخلها للكوشه نخليها طيب طيب مليح، كي تبدا تصفر من التحت نشعلوا لها من الفوق. هنايا دالي زوج كيسان، والكاس الثالث ها واش نحيت منه، يعني اقل من نص. هنايا كي بعد ما تحمرت لي هذيك البسبوسه تاعي قلت لكم كي تشوفوها بدات تصفر من الفوق شويه نشعلوا لها من الفوق، يعني كي بدات في الحواشي تبدا تحمر نشعلوا لها من الفوق. والتحميرات كل واحد كيفاش يحب تاني. من بعد هنايا نجيو نشربوها، نبدا في الحواشي هما الاولين، وجامي تحطي زعما من الكسرونه تفرغي ديريكت باش ما توزدكش هذيك لاباط تاعك، شغل ما ديرش حفره في بالمغرف هكذا خير. نسقوها غير بالعقل باسكو هي لاباط تاعنا تكون بزاف هنا حاجه ثانيه، حاجه واحده اخرى هنايا تكون شاربه تكون شويه دافيه باك ماشي سخونه بزاف، والبسبوسه تاعي تكون سخونه، يعني تكون حاجه سخونه وحاجه بارده. هنا نكمل نسقيها كامل. وكاين ثاني اللي ما يحبش تكون حاجه مسقيه بزاف، كل واحد كيفاش يحب، هذه الاختيار لكم. حنا نحبوها مسقيه بزاف، نخليها تشرب شويه ومن بعد زيد كملت الباقي. ما شوفوتهم تم يتشربوا بعد نزيد نكمل الباقي. يعني الوصفات تاع البسبوسات ساهلين بزاف وما يدوش الوقت مليح، سورتو كي الاولاد دخلوا يقراو يفطروا بها مع الصباح ولا يلقاوها مع العشيه، يعني حاجه سهله وما تديش بزاف الوقت وما فيهاش بزاف مكونات. اذا هذه الوصفه تاع اليوم ان شاء الله ربي تعجبكم وتجربوها. في الاخير نبقى لي غير نقول لكم تلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، ما تنساوش ديروا ابوني وتفعلوا الجرس ليوصلكم جديد. سلام.